بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم طلبة وطلبات الثانوية العامة. إن شاء الله بإذن الله النهاردة أول حلقة من حلقات الكورس بتاعنا المكثف اللي هيبقى أونلاين علشان نلحق نواكب الظروف اللي احنا فيها حاليا. هنبدأ بإذن الله بداية، وأول حاجة هنبدأ فيها مع بعض هي البريزنت سيمبل المضارع البسيط. هو مش موجود في يونت بعينها في الكورس بتاعنا او في المنهج بتاعنا، ولكن الطالب الذكي اللي مذاكر كويس جدا عارف هو قد ايه تنس وزمن مهم جدا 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 داخل تقريبا في معظم اليونتس ومعظم الرولز او الجرامر اللي موجود عندنا في المنهج، سواء كان اولى او ثانيه او ثالثه ثانوي. نتكل على الله، نبدا اول حاجه زي ما احنا شايفين بالفورم او التكوين بتاع المضارع البسيط. كلكم عارفين الفورمه وعارفين التركيبه، بس احنا هنراجعها مع بعض بسرعه. عندنا احنا بنقسم التركيبه بتاعتنا الى جمع والى مفرد. الاي بتتحسب مع الجمع، الاي والوي واليو والذي طبعا بياخدوا الفعل في المصدر، او لما احب انفيهم بقول دونت او نيفر زائد برضو الانفينيتيف الفعل في المصدر. لما احب اكون سؤال بجيب فعل مساعد اسمه دو زائد الانفينيتيف في المصدر. لما احب ابني المجهول بجيب مع الاي ام، اما مع وي ويو وذي بجيب ار بلس التصريف الثالث للفعل. على عكس الكلام ده كله، لما الاقي الفاعل بتاعي مفرد زي هي او شي او ات او اسم اي حاجه مفرد، طبعا بنزود الفيرب اس او اي اس او اي اي اس. ده لو انا حابب اجيب الفعل في الاثبات. لما احب انفي بجيب doesn't زائد المصدر، او انفي بنيفر واسيب الاس او الاي اس او الاي اي اس في حالها ما بقربلهاش خالص. لما احب اعمل سؤال بجيب بدل دو بجيب does زائد المصدر، وفي النفي في المبني المجهول بدل ما بجيب am او are بجيب مع المفرد is plus تصريف ثالث. هتيجي نطبق الكلام ده اللي انتوا اصلا عارفينه، هنيجي نطبقه مع بعض على نظام او على شكل امثله. فببدا ب nurses جمع، look مصدر، nurses look after patients in hospitals. Nurses look after patients in hospitals. Some trees بعض الاشجار produce some trees produce fruit all the year round. عندي هنا التريز جمع، الفاعل بتاعي جمع، فبجيب الفعل في المصدر. طيب انا بقى لو الفاعل بتاعي مفرد اقول the moon القمر the moon gives us light at night بيدينا ضوء بالليل. the moon gives us light at night. an efficient teacher المعلم الكفء، ودي موجودة عندنا في نماذج الوزارة السنة دي 2020، ركز عليها قوي. an efficient teacher doesn't silence the students but disciplines them. طيب لو جينا بقى نمسكهم تاني من الأول، معلش استحملوني شوية، أنا عايز أنفي الجملة الأولى. هقول النيرسز don't or doesn't. برافو عليكم. النيرسز جمع، فأقول النيرسز don't look after patients. طبعا الكلام ده مش حقيقي، بس احنا مجرد بندي مثال. النيرسز don't look after patients in hospitals لا تعتني بالمرضى في المستشفيات. أو أقول never look after patients. طب عايز أعمل سؤال، هل النيرسز بتعتني بالمرضى؟ فبقول إن do nurses look after patients in hospitals? Yes, they do. طيب do some trees produce fruit all the year around? Yes, they do. طيب عايز أنفي الجملة ديت، هنفيها ازاي؟ the moon مفرد، هيجيب don't or doesn't. برافو عليكم. doesn't. the moon doesn't give. يا مستر gives، لا يا حبيبي، جبنا doesn't فجبنا المصدر بعديها. the moon doesn't give us light at night. امال امتى؟ لا يا مستر، the moon doesn't give us light at day. في النهار ما بيديناش ضوء.
اوكي هنا هي نافيه نفسها، فبقول الان efficient teacher doesn't silence، وهنا silence فعل في المصدر اكيد في اللي انتم تعرفها بمعنى يخرس او يسكت، ماشي، او يكبت يعني الطلبه. بالعكس المدرس الكفء doesn't do that، ما بيعملش ده، but disciplines them، بيحاول بس يقومهم. اوكي ده بالنسبه للنفي. لما كنت بحب ابنيها للمجهول هبدا بالبيشنس. البيشنس يا مستر مفرد ولا جمع؟ البيشنس جمع، فاقول البيشنس are looked after by nurses. البيشنس are looked after in hospitals، بيتم الاعتناء بيهم. by whom؟ ممكن اقول by nurses، by doctors، it's okay. الفروت مفرد ولا جمع؟ الفروت مفرد ولا جمع؟ الفروت مفرد ولا جمع؟ يا مفرد، فتاخد ايه ساعتها لما حابب ابنيها للمجهول؟ الفروت is produced all the year round by some trees. في الفواكه بيتم زراعتها او بيتم انتاجها على مدار العام by some trees، عن طريق بعض الاشجار. الفروت is produced. اوكي ده بالنسبه للافعال الاساسيه او الاولى. لكن في عندي 3 افعال مهمه وخطيره جدا جدا. الشكل والمصدر العام بتاعها يدل على انهم افعال مساعده، لكن ساعات يجوا افعال اساسيه. الفيرب تو بي، الفيرب تو دو، الفيرب تو هاف. الفيرب تو بي بيبقى am او is او are لما احب اصرفه. do بيبقى do او does. have يبقى have or has. طبعا انت عارف كل حاجه بتيجي مع ايه، مش لازم اخش في تفاصيل، لكن هقول امثله بسرعه. اقول لك ان he is a doctor. he is a doctor، انه طبيب. he is at school. he is at school، هو في المدرسه. he is scared. he is scared، هو خايف قوي. طب لو انا عايز فيها دي سهله قوي. is الفيرب تو بي بحط لها not او never. اقول he is not a doctor. لما احب اعمل سؤال is he a doctor، سهله جدا. طيب he is not at school، هو مش في المدرسه يا عيني. is he at school، هل هو في المدرسه؟ مش عارف. he isn't scared، هو brave، هو شجاع مش خايف. اوكي طيب الفيرب to do بيبقى do or does. she does هنا مش بمعنى مش فعل مساعد حضرتك، ده فعل اساسي بمعنى يفعل، يمارس، يؤدي حسب المعنى المنوط او اللي موجود في الجمله. اقول لك she does well at school. she does well at school، دي بتعمل شغل كويس جدا في دراستها. طيب she does her work daily. she does her work daily، بتعمل شغلها كل يوم زيكم كده بالظبط ان شاء الله. you should do your work daily. don't be lazy، ما تقولش انا في ظروف في البلد وممكن حاجه، لا حضرتك do your work. do your work. don't be lazy please. اوكي طيب عايز انفيها اقول لك she doesn't do. بتهزر؟ لا طبعا she doesn't do her work at school، ما بتشتغلش شغلها في المدرسة. she doesn't do. انت جبت ازاي doesn't do يا مستر؟ فعل اساسي يا حبيبي، لو انا عايز انفيه بجيب doesn't والمصدر من does do. she doesn't do well at school. طيب my uncle has a farm، هنا مش فعل مساعد، هنا بمعنى يمتلك. my uncle has a farm، لدى عمي مزرعة، يمتلك عمي مزرعة. my uncle has a farm. طب عايز انفيها ازاي؟ ده فعل اساسي. لما احب انفيه اروح على هناك، لما احب انفي المفرد بقول doesn't والمصدر اسمه have. برافو عليك. my uncle doesn't have a farm. ما عندهوش مزرعة. طيب my uncle has a pet called سوسو. عنده حيوان كده أليف صغنن اسمه سوسو، بيسميه سوسو. اوكي ده بالنسبة للتكوين. دلوقتي على استخدامات البريزنت سيمبل، المضارع البسيط، باستخداماته حاجات كتيرة جدا. اصلا المضارع البسيط هو يشمل معظم اللي احنا بنعمله في حياتنا اصلا. زمن مهم جدا. طيب ايه الحاجات اللي انا بستخدم فيها خاصة بيا ككورس؟ عندي فاكتس، حقائق، هابتس، عادات، تايم تيبلز، جدول مواعيد خاصة بالسفر والرحلات وكده،
عندي permanent jobs وظائف دايمة، permanent situations يعني مواقف تحصل طول الوقت، أو with connectors مع الروابط الزمنية اللي متعلقة في الناحية التانية بالفيوتشر المستقبل بكل أشكاله. طيب هناخد طبعا في تاني استخدامات تانية أكتر أهمية هناخدها تباعا إن شاء الله. هنبدأ بالفاكتس بالحقائق. طيب حقائق زي ايه؟ اوعى تقول لي حقائق علمية بس، لا اي حقائق يعني حتى لو شيء مسلم بيه انا ما بغيرهوش. زي ايه مثلا؟ الاليفانتس الافيال never lay eggs. elephants never lay eggs. الافيال عمرها ما بتبيض. دي حقيقة، دي ماشي حقيقة علمية مسلم بيها واتس اوكي. طيب اما كايرو is the capital of Egypt. كايرو is the capital of Egypt. القاهرة هي عاصمة لمصر. دي مش حقيقة علمية حضرتك، ولكنها ببساطة دي شيء مسلم به احنا عارفينه جغرافيا اوكي من زمان. طيب الاستخدام الثاني habits عادات، حاجة انت بتعملها daily from time to time usually sometimes occasionally every day daily always. زي مثلا he never neglects his work. he never neglects his work. وطبعا مش هقعد اكد عليك خلاص ان الجمع بياخد المصدر وكمان المفرد بحط له اس او اي اس او اي اس. ده خلاص انت خلاص راجل تشبعت بالمعلومه ديت. he never neglects his work. طيب cats usually chase mice. cats usually chase mice. القطط غالبا او في الغالب بتطارد الفئران. طيب الاستخدام الثالث مهم جدا جدا جدا، وخصوصا حضرتك لما تيجي تذاكر الفيوتشر المستقبل بتلاقيه في وشك على طول. ايه هو؟ التايم تيبلز، جدول المواعيد. حتى لو ضحك عليك وجايب لك كلمات داله على المستقبل زي كلمه نيكست ويك او كلمه تومورو او اي حاجه ان ذا فيوتشر، اعرف انها مضارع بسيط. دي تركايه اوعى يضحك عليك. ماي فلايت رحله الطيران بتاعتي is at 7 next week. رحله الطيران بتاعتي ان شاء الله is at 7. بيجي لك في الاختيارات will be at 7. هتكون الساعة 7. هي معناها هتكون الساعة 7 لكن استخدامي هستخدم is لأن ده جدول مواعيد. The train to Cairo. The train to Cairo. القطر اللي رايح القاهرة leaves at 8 tomorrow. إن شاء الله هيمشي الساعة 8 بكرة. leaves هيجيب لك في الاختيارات will leave عشان tomorrow بيزغلل عليك بكلمة tomorrow. أقول له آسف أنا عارف إن ده جدول مواعيد. train bus match the test my plane leaves arrives. جدول مواعيد بعد إذنك مضارع بسيط. لو عايزة فيه طبعا هنعرف النفي أقول لك القطر doesn't leave مش هيمشي الساعة 7 بكرة لأن لو حصل فيه مثلا إعادة هيكلة للمواعيد. طيب permanent jobs permanent situations مواقف حضرتك بتحصل على طول، وظيفة دايما ثابتة. أقول إن he lives in Luxor. he lives in Luxor. هو يعيش في لوكسور، دي مكانه، ده المكان اللي عايش فيه. he lives there. طيب dad works as a paramedic. dad works as a paramedic. بابا يعمل كمسعف. كلمة باراميديك مهمة جدا عشان خاطر قلنا الظروف اللي احنا فيها الطبية دي. باراميديك مسعف باراميديك. طيب الاستخدام المحبب إلى قلبي جدا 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 اللي هو مع الكونكتورز، مع الروابط الزمنية الخادعة اللي انت مع انك شاطر وانا واثق فيك جدا ساعات بتبقى hesitated ما انتش عارف. after بتاعت الماضي التام. had تصريف ثالث. قول لنفسك اصبر شوية. after when before till until. كل الروابط الزمنية ديت اخد بالي ان لو هناك مستقبل بكل انواعه الثلاث انواع بتاع المستقبل البسيط والمستمر والتام، او لقيت امر او نهي هناك يعني مفيش ماضي، ساعتها ابعد خالص عن كل الاستخدامات القديمة واللي لا بعد after when before بجيب القاعدة بتاعت النهاردة المضارع البسيط. وتاخد معاها كمان
ممكن مضارع تام اللي هي هاف او هاز، والتصريف الثالث بس اللي احنا شغالين عليه دلوقتي البريزنت سيمبل، المضارع البسيط، الفعل في المصدر او اخره اس او اي اس او اي اس. دي قاعده او تركايه محببه الى قلبي جدا جدا جدا، وياما طبعا خدعت الطلبه بتوعي بسببها. I will meet you, I'll meet you, I'll meet you. على فكره انا هقابلك as soon as I finish this task. I'll finish، انا بوعد واحد صاحبي واقول له I'll meet you, I'll meet you. استخدامات will ممكن الوعد او التهديد. I'll meet you، على فكره ان شاء الله هقابلك as soon as I finish this task. وممكن استخدم I have finished this task، بس خلينا في as soon as جاء بعديها present simple. الناحيه الثانيه مستقبل، الناحيه الثانيه future حضرتك. طيب we will wait for him until he comes. ان شاء الله هنستناه لحد ما يجي. until ايه يا مستر، ده انا حافظ من زمان ان كلمه until اللي قبليها ماضي بسيط منفي وبعديها ماضي تام. اصبر، ان الله مع الصابرين اذا صبروا. until بعديها مضارع بسيط، مضارع تام، عشان خاطري الناحيه الثانيه future، الناحيه الثانيه future. او قلنا النهارده امر او نهي جديده يا مستر ديت. خد المثال ده واطمن. don't get off the bus. اوعى تنزل من الباص او من الاتوبيس until it stops. don't get off the bus until it stops. احنا في مصر الحمد لله احنا بنركب وبننزل والفلوس مش عادي. اوكي، don't get off the bus، don't get off the bus طبعا until it stops. اوعى تنزل من على الباص الا لما الباص الاول ستوب، يقف. اهم 3 استخدامات في البريزنت سيمبل بالنسبه لمنهج ثالثه ثانوي بالذات. عندك اول حاجه هنا حاله اف الصفريه الزيرو كونديشنال اف، وكمان الفيرست كونديشنال اف. حاله اف الاولى وحاله اف الصفريه. حاله اف الصفريه بتتكون من بريزنت سيمبل مضارع بسيط، يا اما فاكتس يا اما هابتس. فعندي هنا if you heat ice انت حضرتك لو سخنت الايس it melts. وافتكر معايا الاس دي عشان هنحتاجها كمان شويه جدا. طيب if you heat ice انت لو سخنت الايس التلج it melts بيدوب، دي حقيقه. طيب if we don't go now احنا لو مشيناش دلوقتي we won't catch the bus. على فكره لو مشيت دلوقتي بسرعه مش هيلحق الاتوبيس، فانا بستعجلك، انا بحذرك. خد بالك حاله اف الاولى if we don't، انت عارف ان don't ديت مضارع بسيط اللي هو النفي بتاع المضارع البسيط don't او doesn't لو انت فاكر، ما تنساش بالله عليك. if we don't go now احنا لو مشيناش دلوقتي we won't مستقبل catch the bus مش هنلحق الاتوبيس. بس خد بالك دي مهمه جدا الحته الجايه ديت، وطبعا انت تستاهل المعلومه دي لانك طالب شاطر. يقول لك ان في هنا melts اخرها اس، وده قلنا الاس دي اللي بتميز البريزنت سيمبل المضارع البسيط عن بقيه الازمنه اللي موجوده. فهنا لو جاب لك مع اف، افتكر دي مهمه جدا جدا جدا، لو جاب لك مع اف فاعل مفرد هي شي ات او اي فاعل مفرد وجاب لك معاه مصدر، قول لنفسك ما هوش مصدر، دي خدعه، ده بيضحك عليك. cut الماضي منها cut، put الماضي منها put، shut hit read hurt beat بجد بجد. قول لنفسك انا ازاي مفرد ومحطلش الاس بتاعت المفرد الشهيره. يبقى دي حاله اف، انهي حاله اف الثانيه اللي هي ماضي بسيط شكلها خادع، والناحيه الثانيه would بدل will، could بدل can، might بدل may، زائد المصدر بعديهم. طيب شوف المثال ده رائع جدا جدا جدا. قال لحضرتك نقط he win if he bet. هو ممكن يفوز لو راهن يا مستر، ما انت حللها. لا حضرتك انا بس عايز اقول لسيادتك هي جت وود ليه ما قلناش ويل؟ دي جت ثانويه عامه قبل كده. هل اقول ويل ولا كان؟ حضرتك الطالب الشاطر ماشي بمبدا اسمه مبدا الاستبعاد. انا عندي هنا ويل زي كان في حاله اف الاولى مع اختلاف درجاتهم، وعندي ضد مش تبعنا، يبقى فاضل لي مين؟ وود. طب انا عايز افهم هي جت وود ليه؟ انا طالب شاطر ما بحفظش، انا عايز اعرف هي جت وود ليه حاله اف الثانيه. اقول لحضرتك ازاي، قول لنفسك ازاي فاعل مفرد بعد اف
وجابها لي من غير اس، يبقى فيها ان، فيها تركايه. بت برضو بت معناها يراهن، والماضي من بت برضو بات. طيب تالت استخدام المهم جدا قلنا بالنسبه لنا اللي هو حاله اف الصفريه والاولى، واخد بالي من الاس ديت لانها ممكن تديني درجه وانا مستريح جدا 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 وانا في اللجنه. طيب نخش على الاستخدام اخر استخدامين، الباسيف المبني المجهول. طبعا خد بالك المبني المجهول ده شيء طبعا اساسي جدا في المنهج واساسي في الامتحانات. عندك الباسيف قلنا من شويه هو از او ار وساعات ان، بس طبعا ما بتجيش كتير. از او ار زي التصريف الثالث. اشهر جمله عندك في الوحده الاولى في اول المنهج خالص بتاع الكاتب القدير يحيى حقي، يقول لك حقي is still thought of as the father of the short story in Egypt. is thought of ما زال نتذكر، ما زال يتذكر، ما زلنا بنتذكره، ما زال ينظر إليه على أنه is still thought of as. ما قلناش is thinking، لا قلنا thought of as لأن ديت مبني للمجهول، مش هو اللي بيتذكر، احنا اللي بنتذكره، احنا اللي شايفينه كده. طيب اف حالة اف الصفرية، ايه ده؟ ينفع تخش في المبني المجهول؟ تخش في أي حاجة. قال لك اف الوود الخشب is heated. if الوود is heated لو الخشب تم تسخينه ايه اللي هيحصل يا ترى؟ الكيميكالز المواد الكيميائية are produced بيتم انتاج المواد الكيميائية. is تصريف ثالث، are تصريف ثالث. طيب عشان لما بيجي لي مبني للمجهول كتير جدا في الاختيارات ويجيب لي الاربع اختيارات كلهم مبني للمجهول، انا بختار انهي واحده فيهم. ليه مره يقول لي مستر اختار از تصريف ثالث، وليه مره يقول لي اختار لي واز تصريف ثالث؟ حضرتك حسب الزمن يا فندم. حضرتك دي حياه علميه، يعني بريزنت سيمبل مضارع بسيط، يبقى تختار يا اما از يا اما ار ثم التصريف الثالث. بختار از لو كان المفعول اللي بتكلم عنه مفرد، طبعا لو كان المفعول جمع بستخدم ار. طيب القاعده الاخيره بالنسبه لنا اللي ممكن احتاج البريزنت سيمبل فيها، القاعدتين المهمتين جدا في يونت 9 يونت 9 عندك، اللي هي هاف او جيت. الاوبجكت المفعول العسوله ده الاوبجكت بتاعي بعد جيت وبعد كلمه هاف بجيب يا اما المصدر وطول المصدر ده في كفه او التصريف الثالث في كفه ثانيه. احنا مش بصدد دلوقتي ان احنا نشرحها، بس بقول لحضرتك سيبك من الجنب ده خالص لان كده كده قاعدته هناك في يونت 9. انا اللي يهمني النهارده انا بختار هاف او جيت باي شكل. ساعات يجيبها لي is having، ساعات يجيبها لي is getting، was having، was getting، has had. بيجيبها لي ازمنه كتيره جدا، وساعات يجيبها لي have او has present simple مضارع بسيط، او get او gets افتكر الاس مضارع بسيط. انا بختارها ازاي؟ حسب الزمن، حسب استخدامات الزمن الطبيعيه. I usually دي هي اساتذه، usually دي عاده habit يبقى مضارع بسيط. يبقى I usually have my hair cut، انا دايما بحلق شعري once a month مره كل شهر. انا مش مهم عندي دلوقتي معنى القاعده لان طبعا القاعده لها جزء ان شاء الله او ان شاء الله محاضره خاصه بيها، لكن بقول لحضرتك انا هنا اللي يهمني have. طب لو كان my friend صاحبي كنا قلنا has، لو غيرت اي لمثلا عمر يبقى عمر usually has his haircut بيحلق شعره once a month. طيب my mother امي دي جت نموذج الوزاره السنه دي 2020 ركز فيها بالله عليك ختامه مسك يعني، فبقول my mother امي مفرد. امي مفرد have ولا has حضرتك؟ has. طب ينفع اقول get؟ لا ينفع اقول gets. امي مفرد اس. my mother has me do the shopping every week. امي بتخليني اعمل الشوبينج كل اسبوع. حضراتكم بكده ان احنا حبينا نقول ان المنهج بتاعنا هناخده ستيب باي ستيب. شاكر جدا ليكم، انا عارف ان انتوا صدعتكم كتير جدا، بس ده البريزنت سيمبل المضارع البسيط باشكاله بسرعه كده. ده كان التركيب بتاعه، دي كانت الاستخدامات، مش بس الاستخدامات الطبيعيه اللي احنا عارفينها لكن استخداماته جوه المنهج بتاعنا، لان بناء عليه كل شويه هقعد افكرك واقول لحضرتك هل نسيت ولا ما نسيتش. وكان معاكم ياسر جبر. دمتم في امان الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.